سرقة القرن. عصابة من الناس العجوزة، الناس الشايبة اللي هي سنها معدي 60 سنة، سرقوا أكتر من 14 مليون جنيه استرليني من قلب لندن. تخيل معايا المشهد، الساعة داخلة على نص الليل، لندن هادية جدا، الشارع فاضي تقريبا، المحلات قافلة والناس رجعت بيوتها، والمدينة اللي ما بتنامش تقريبا بدأت تهدى. لكن تحت الأرض في واحد من أشهر أحياء لندن، في مجموعة رجال من كبار السن بيحاولوا يعملوا حاجة تبدو مستحيلة. مش داخلين ببنادق، مش داخلين يهددوا حد، مش بيحاولوا يفتحوا باب خزانة بالمفتاح، لا، هم بيحفروا في حيطة خرسانية مسلحة سمكها حوالي نص متر، والحيطة دي وراها واحدة من أكبر خزائن الأمان في لندن، جواها عشرات الصناديق الحديدية، وجوا الصناديق دي ذهب، ماس، أحجار كريمة، فلوس، ورق مهم، يعني بمجوهرات بملايين الجنيهات الاسترليني. والأغرب من ده كله إن اللي بيحاولوا يعملوا العملية دي مش مجموعة شباب محترفين، لأن أكبر واحد فيهم كان معدي 70 من عمره، وبعضهم كان عنده تاريخ طويل جدا في عالم الجريمة. الرجال المفروض في السن بتاعهم ده يكونوا قاعدين في بيوتهم على السرير مش قادرين يتحركوا، لكن دول كانوا شايفين إن عندهم عملية أخيرة في حياتهم، إنهم يسرقوا، والسرقة مش عادية كمان، عملية ممكن تغير حياتهم أو تنهيها، تخلص عليها. كان اسم المكان هاتون جاردن، لكن محدش في اللحظة دي كان يعرف إن اللي بيحصل تحت الأرض هيتحول بعد أيام قليلة من أشهر عملية السرقة في تاريخ بريطانيا. لندن قلب عاصمة الماس، لو مشيت في شوارع لندن ممكن تعدي على هاتون جاردن من غير ما تتخيل أبدا إيه الموجود تحت رجليك أنت ماشي. المنطقة دي كانت معروفة بوجود عدد ضخم من محلات المجوهرات وتجار الأحجار الكريمة، وكانت لسنين طويلة وحدها من أهم مراكز تجارة المجوهرات والماس في بريطانيا. لكن تحت الشوارع والمحلات كان في مكان مختلف تماما، شركة اسمها هيتون جاردن سيف ديبوزيت، كان اسمها كده. فكرة الشركة دي بسيطة جدا، يعني لو عندك حاجة غالية ومش عاوز تسيبها في بيتك خايف عليها، ممكن تستأجر صندوق أمان وتحط الحاجة الغالية دي فيه، زي مثلا ذهب، فلوس، ورق مهم، أي حاجة أنت خايف عليها. والناس اللي كانوا بيستخدموا الأماكن دي أو المكان ده كانوا فاكرين إن حاجتهم في أمان، محدش يقدر يوصل لها أو يسرقها، لأن المكان ده مش مجرد أوضة فيها خزاين، لا، ده كان محاط بنظام أمني قوي جدا، أبواب، إنذارات، كاميرات، وخزانة محمية بجدار خرساني مسلح سميك جدا. يعني باختصار لو حد فكر يقتحم المكان ده أو عاوز يسرق منه حاجة لازم يعدي من خلال طبقات من الحماية كتيرة جدا. وده بالظبط اللي كان مخلي العصابة شايفة إن العملية دي عملية مستحيلة صعبة جدا، وده إلا لو لقوا طريقة تانية. في قلب القصة كان في رجل اسمه براين ريدر. الرجل ده قضى عمره كله في عالم الجريمة، كان رجل كبير في السن، لكن ما كانش مجرد للسعادة، كان عنده خبرة كبيرة في السرقة. بس ريدر ما كانش لوحده، كان حواليه مجموعة من الرجال اللي أغلبهم كبار في السن، وكل واحد عنده تاريخ إجرامي خاص بيه. كان منهم جون، دانيال، وتيري وغيرهم طبعا. لكن المشكلة كانت واضحة، هم عندهم خبرة طويلة، بس العالم اتغير. السرقات اللي كانوا يعرفوا يعملوها زمان بقت أصعب في الوقت الحالي مع التقدم طبعا. الكاميرات موجودة في كل مكان، الإنذارات اتطورت، الأبواب بقت إلكترونية ومعقدة جدا، والخزائن بقت أقوى. لو عاوزين يعملوا عملية بالحجم ده كان لازم وضروري جدا يكون عندهم حد فاهم في الأنظمة الحديثة، حد يعرف في الأمن والإنذارات. وهنا ظهر شخص غامض جدا كانوا بيسموه باسل. لحد اللحظة دي العصابة كانت عندها خبرة وعندها رجال وعندها هدف، لكن كان ناقصهم حاجة مهمة جدا، حد يعرف يتعامل مع أنظمة الأمان. بازل كان الشخص ده، كان متخصص في الإلكترونيات وأنظمة الإنذار، وكان عنده معرفة بالنظام الأمني للمكان، والأهم من ده كله كان قادر إن يدخل المبنى ويساعد في تعطيل نظام الحماية. لكن الغريب في الشخصية دي إن حتى بعض من أفراد العصابة نفسهم ما كانوش عارفين هو مين بالضبط. كان له اسم حركي وشخصية غامضة، مع مرور الوقت هيهرب من الشرطة لفترة طويلة، لدرجة إن الشرطة هتفضل سنين يدوروا على الشخص اللي اسمه بازل. لكن في أبريل في سنة 2015 كل القيود كانت بتقرب من بعض، والعملية كانت قربت تبدأ، وجت عطلة عيد الفصح اللي هي في سنة 2015، وده كان التوقيت المثالي لأن المبنى هيكون مقفول، الموظفين مش موجودين، والحركة في المنطقة أقل، وهيكون عند العصابة وقت أكبر من الوقت المحدد. الخطة كانت واضحة، أنهم يدخلوا المبنى ويوصلوا للخزينة ويخترقوا الحائط الخرساني ويدخلوا ويفتحوا أكبر عدد ممكن من الصناديق ويخرجوا قبل ما حد يعرف بيهم. لكن كان في سؤال واحد، إزاي يدخلوا؟ لأن الباب الرئيسي مش سهل والإنذارات موجودة، وهي محاولة غبية
عشان يقتحموا الباب ممكن تنهي العملية قبل ما تبدأ أصلا. وهنا جت الفكرة إنهم بدل ما يدخلوا عن طريق الباب الطبيعي، لا، هيدخلوا من مكان محدش يقدر يتوقعه. المكان ده هو بئر المصحف. في الوقت اللي لندن فوق كانت هادية جدا، العصابة بدأت تتحرك. الرجالة دخلوا المبنى بملابس تبان إنهم عمال عاديين، ومفيش أي حاجة ممكن تلفت النظر، مفيش استعراض، مفيش تصرفات غريبة أو متهورة أو غبية. كانت كل حاجة محسوبة، كل حاجة كان مترتب ليها، وبطريقة ما قدروا يوصلوا للجزء اللي هيوصلهم ناحية الخزانة. وهناك كانت العقبة الحقيقية مستنياهم. العقبة دي كانت الحيط الخرساني المسلحة اللي كان سمكها حوالي نص متر. اللي كانت ورا الحيطة دي كانت الخزانات. العصابة كانت عارفة، عشان كده جابت دريل صناعي قوي جدا. الدريل ده كان من النوع المستخدم في أعمال الإنشاءات الثقيلة، واستخدموه للحفر في الخرسانة المسلحة. ومن هنا العملية بدأت تتحول من خطة على الورق لكابوس حقيقي، لأن الخرسانة المسلحة مش حاجة سهلة ممكن تكسرها في دقيقة. اللي فيها حديد وخرسانة وضغط كمان واهتزاز وضوضاء دوشة، وهم كانوا محتاجين يعملوا فتحة كبير علشان يقدروا يعدوا منها لداخل الخزانة. فبدأ الدريل يشتغل، صوت ضخم تحت الأرض، اهتزازات، تراب، خرسانة، والوقت بيجري ساعة ورا ساعة، والرجالة اللي هم كبار في السن أصلا لسه بيحفروا. وهنا حصلت واحدة من أغرب اللحظات في القصة كلها. نظام الإنذار اشتغل، الإشارة وصلت لشركة المراقبة الأمنية، وده كان معناه إن في احتمال كبير إن حد بيقتحم المبنى. وفي الظروف الطبيعية كان المفروض الشرطة تتحرك، لكن الإشارة اتصنفت بطريقة معناها إن مفيش استجابة شرطية فورية مطلوبة. يعني الإشارة عادية، مش ضروري حد يتحرك. ده التصنيف اللي وصل للشرطة، تصنيف الإشارة. وده كان قرار كارثي، لأن في اللحظة دي الشرطة كانت عندها فرصة توقف العملية بالكامل، لكن الفرصة راحت من الشرطة والعصابة كملت. الدريل فضل شغال يحفر في الحيط الخرساني، والخرسانة بدأت تنهار والفتحة بدأت تكبر، والرجالة جربوا أكتر وأكتر من الهدف. الليلة الأولى كانت طويلة جدا، ودخل الليل عليهم. استمر الشغل لساعات في الحفر والتكسير والمحاولات، الإرهاق والخوف من أي لحظة ممكن حد يدخل عليهم. لكن المشكلة إن الحفرة ما كانتش كافية، كان لازم يوسعوا الطريق أكتر، والوقت كان بيخلص، ورجالة كبار في السن وكانوا مرهقين جدا. وفي وسط ده كله بدأت تظهر مشكلة تانية، مشكلة أصعب من اللي هم كانوا متخيلينها. كان ممكن يكملوا، كان ممكن ينسحبوا بسبب المشكلة دي، وده كان القرار اللي لازم يتخذوه. هل يكملوا ولا يوقفوا كل شيء ويرجعوا؟ وفي النهاية قرروا يرجعوا، لكن مش عشان يستسلموا، لا، علشان يرجعوا يكملوا تاني يوم. بعد ما خرجوا قعدوا يراجعوا كل اللي حصل. طبعا خرجوا ووصلوا بيوتهم، بدأوا يفكروا إن العملية مش سهلة، الخطر أكبر والحيطة اللي بيكسروا فيها أقوى. لكنهم كانوا بالفعل دخلوا في النص، والرجوع للوكيتي معناه إن كل العملية راحت. فقرروا يكملوا العملية، ورجعوا مرة تانية. بعد ما استريحوا رجعوا في اليوم التالي، رجعوا مرة تانية نفس المكان نفس الحيطة، لكن المرة دي هم كانوا عارفين إن مفيش مجال للغلط. الدريل اشتغل تاني، والفتحة اتوسعت، والحائط بدأ ينهار. وأخيرا وصلوا بعد ساعات من الحفر، بقى في طريق عشان يقدروا يدخلوا بيه لداخل الخزانة. وهنا كل التعب اللي فات كان عشان اللحظة دي. رجالة قضوا ساعات هم بيحفروا في خرسانة مسلحة، ودلوقتي هم واقفين قدام الهدف، ودخلوا ولقوا قدامهم قدام عيونهم 73 صندوق أمان. كل صندوق فيهم ممكن يكون جواه ثروة، لكن المشكلة ما كانوش يعرفوا إيه اللي جوه الصناديق دي. ده كان جزء من المخاطر. ممكن يفتح صندوق ويلاقي شوية ورق، وممكن يلاقي ذهب، وممكن يلاقي ماس بملايين، وممكن يفتح الصندوق وياخد فيه وقت ما يلاقيش حاجة، يلاقيه فاضي. لكن ما فيش وقت للتفكير، كان لازم يفتحوا أكبر عدد ممكن من الصناديق. بدأوا يستخدموا أدوات خاصة لفتح الخزانات بالقوة، واحدة ورا التانية. الصناديق بدأت تفتح، واللي ظهر جوه الصناديق ده بالظبط اللي كانوا عاوزينه، اللي كانوا بيحلموا بيه: ذهب، ألماس، مجوهرات، أحجار كريمة، فلوس. مش صندوق واحد ولا اتنين، لكن عشرات الصناديق. كل ما يفتحوا واحد تظهر حاجة جديدة. وفي الوقت ده كانت قيمة المسروقات تكبر لحد ما وصلت التقديرات الرسمية لحوالي 14 مليون جنيه استرليني، رقم ضخم جدا. لكن بالنسبة للعصابة كان في تحدي أكبر من السرقة نفسها. إزاي يخرجوا بكل ده من غير ما حد يشوفهم أو يحس بيهم أو يثيروا الشبهات؟ وهنا ظهرت واحدة من أكثر التفاصيل الغريبة في العملية، هي أن الغنيمة من السرقة ما خرجتش في عربية غالية، ولا في حقائب مصممة للملايين، ولا في صناديق عليها حراسة. خرجت في صناديق زبالة من البلاستيك. أيوة، زي ما أنت سامع، صناديق شكلها
عادي جدا، وده كان المقصود، لأنك لو شفت مجموعة رجالة كبار في السن خارجين من مبنى الفجر ومعاهم صناديق زبالة ممكن أصلا ما تبصش ناحيتهم ولا تفكر هما بيعملوا إيه، لكن لو شفتهم شايلين شنط ضخمة ممكن تشك. وبالطريقة دي بدأت الغنيمة تخرج من المكان. الوقت قرب من الصبح والمدينة بدأت تصحى، والعصابة خلصت، خرجوا ركبوا العربية وسابوا المكان. وبالنسبة ليهم العملية نجحت، أو على الأقل هم كانوا فاكرين كده إن العملية نجحت، لأنهم كانوا لسه مش عارفين إن في حاجات كتير جدا هتبدأ تحصل بعد خروجهم، وأهمها إن محدش اكتشف السرقة فورا. يومين كاملين المكان كان مقفول بسبب عطلة عيد الفصح، محدش دخل الخزينة، محدش فتح الخزانات، محدش شاف الحيطة المكسرة، محدش عرف إن 73 صندوق أمان اتفتحوا. العصابة خرجت ورجعت بيوتها والملايين اختفت معاهم، والشرطة لسه ما تعرفش حاجة لحد ما جاء يوم الثلاث اللي كان موافق 7 أبريل 2015، والموظفين رجعوا وفتحوا المكان، وهنا اكتشفوا الكارثة. الصدمة دخلوا المكان، فجأة كل حاجة بقت واضحة، الحيطة مكسرة، الخزينة مقتحمة، الخزانات مفتوحة، وممتلكات العملاء اختفت. الصدمة كانت ضخمة، لأن مش بس فلوس اللي اختفت، لا، ناس فقدت مجوهرات، ناس فقدت ذهب، ناس فقدت أحجار كريمة، في بعض الحالات حاجات قيمتها مش بس الفلوس، حاجات ليها قيمة عاطفية وتاريخية. وفي لحظة تحولت العملية من سرقة غامضة إلى قضية ضخمة، والشرطة بدأت تحقق أمر الخطأ اللي قلب كل حاجة. العصابة كانت فاكرة إنهم عملوا كل حاجة صح، لكن كان في تفصيلة صغيرة جدا ما نجحوا في التعامل مع جزء من نظام الأمان، لكنهم ما اختفوش من الكاميرات بالشكل الكافي. لما الشرطة بدأت تجمع التسجيلات بدأت تظهر الصور، رجالة بملابس عمال، وزات، حركة دخول وخروج، وصناديق زبالة. في اللحظة دي بدأت دائرة الشك تضيق. الشرطة ما كانش عندها كل الأسماء، لكن كان عندها صور وحركة وسيارات ومراقبة، وبدأت العملية تتحول من مين اللي سرق إلى إحنا هنمسكهم إمتى، لأنهم عرفوهم بشكل سريع كمان. وفي 19 مايو سنة 2015 بعد أسابيع قليلة جدا من العملية تم القبض على عدد من الأشخاص المرتبطين بالعملية، ومن بينهم الأسماء الرئيسية اللي هنعرفهم بعد كده باسم براين وجون دانيال وتيري. لكن الشرطة كانت عارفة إن في أشخاص تانيين، ومش كل الخيوط اللي كانوا ماشيين وراها اتقفلت. وأهم خيط فيهم كان الراجل المعروف باسم بازل. بازل اختفى تماما، والشرطة ما كانتش عارفة مين هو. كان عندهم اسم حركي وكان عندهم صور، لكن ما فيش هوية واضحة. الراجل ده فضل بعيد عن العدالة لفترة طويلة، فضل بعيد ل3 سنين تقريبا، والغموض مستمر. لكن الشرطة ما نسيتهوش، كانت بتجمع المعلومات وتراجع الصور وتقارن التفاصيل، تحاول تعرف مين الشخص اللي كان موجود في قلب العملية. وبعد فترة وصلوا شخص اسمه مايكل. الراجل اللي كان اسمه بازل، مايكل كان متخصص في الإلكترونيات وأنظمة الإنذار، وده خلى دوره العملية منطقي جدا بالنسبة للادعاء. لكن عشان يثبتوا إن مايكل هو بازل اللي بيدوروا عليه ما كانش سهل، لأن مايكل أنكر التهمة تماما. لكن الشرطة كان عندها أدلة، ومن ضمن التفاصيل اللي كانت ملفتة في القضية استخدام تحاليل لقطات المراقبة، طريقة الحركة، كجزء من محاولة ربط الشخص المعروف باسم بازل. وبعد تحقيق طويل وصلت القضية للمحكمة، وفي سنة 2016 بدأت تظهر الأحكام في حق عدد من أفراد العصابة، براين وجون ودانيال وتيري، رجال كبار في السن. لكن المحكمة ما تعاملتش معاهم انهم رجال كبار، لأن القضية كانت كبيرة، وإن الخطة كانت مدروسة، والأضرار كانت ضخمة. وبالفعل صدر في حقهم أحكام بالسجن. لكن القضية ما انتهتش، لأن في رجل واحد لسه لازم يظهر في المحكمة اللي هو بازل. و2001 سنوات من السرقة وقف مايكل أمام المحكمة. الشرطة كانت بتقول إن هو الراجل اللي كان معروف داخل العصابة باسم بازل، وإن دوره كان أساسي في العملية. مايكل أنكر، لكن النيابة قدمت الأدلة بتاعتها، ومن ضمن الأدلة دي العثور على ذهب، مجوهرات مرتبطة بالسرقة كانت موجودة في بيته. وفي النهاية المحكمة طلعت إدانة، بيجي هو الشخص العاشر اللي تمت إدانته في القضية. وفي مارس سنة 2019 اتحكم على مايكل بالسجن 10 سنين لدوره في العملية. واحدة من أكبر ألغاز القضية اتحل. بازل كان مايكل، لكن لسه في لغز أكبر. هي الفلوس راحت فين؟ إجمالي قيمة المسروقات تقدر ب14 مليون جنيه استرليني، لكن مش كل المسروقات رجعت. ده الجزء اللي لحد النهارده بيخلي القضيه مثيره، لان كميه كبيره من الغنيمه اختفت. بعض الذهب والمجوهرات رجعت، لكن الكميه الاكبر اختفت. ملايين الجنيهات من قيمه المسروقات ما رجعتش. والشرطه والقضاء حاولوا يتبعوا الفلوس،
والممتلكات، لكن جزء كبير منها فضل مفقود لحد النهارده. وفي سنة 2019 بدأت إجراءات مصادرة الأموال ضد أفراد العصابة، والقضية تحولت من إحنا هنحكم عليهم بالسجن إلى رجعوا الفلوس. بقت القضية كده يعني. ده كان تحدي تاني، لأن لو الفلوس مش موجودة هيجيبها من فين؟ هنا بدأت المحكمة تفرض أوامر مالية ضخمة على أفراد العصابة، لكن المفاجأة واحد من أبرز أفرادها اللي هو كان اسمه تيري مات في السجن سنة 2018. يعني جزء من أسرار العصابة اختفى تماما، راح معاه براين نفسه. عاش سنوات بعد العملية وخرج من السجن بعد كده، لكن حياته ما رجعش طبيعية، وبقت قضية الأموال المفقودة تلاحقه. مع مرور السنوات بعض أفراد العصابة دخلوا في مشاكل جديدة بسبب عدم دفع الأموال المطلوبة. بعضهم رجع للسجن مرة تانية بسبب عدم تنفيذ أوامر المصادرة، لأن المحكمة ما كانتش عايزة بس تعاقبهم على السرقة، كانت عايزة تمنحهم من الاحتفاظ بعائدات الجريمة، يعني ما يستمتعوش باللي خدوه بعد بيطلعوا. دي جت عليهم. والسؤال الأهم، لو السرقة قيمتها 14 مليون جنيه استرليني، فين الفلوس؟ راحت فين؟ هل الذهب اتباع؟ هل الماس اتقطع وتوزع؟ هل الفلوس اتخبت؟ هل الفلوس راحت خارج بريطانيا؟ هل أفراد تانيين أخذوا جزء منيها؟ ولا واحد من أفراد العصابة كان عارف مكانها بالكامل؟ دي الأسئلة اللي فضلت معلقة. والأغرب إن مع مرور الوقت أفراد أساسيين في العصابة ماتوا، من ضمنهم براين اللي توفى سنة 2023. وده معناه إن بعض أسرار العملية ممكن جدا تكون راحت مع أصحابها، دفنت معهم. لكن في مفارقة غريبة هنا. لما تسمع القصة لأول مرة ممكن تتخيل إن اللي قام بالعملية دي مجموعة شباب محترفين سريعين في الحركة، أقوياء، وعندهم معدات متطورة وفاهمين في التكنولوجيا. لكن الحقيقة مختلفة تماما. العملية اتنفذت بواسطة مجموعة من الرجال الكبيرة في السن اللي هي بتمشي بصعوبة، بس ناس عندهم تاريخ طويل من الجريمة، ناس كانوا عارفين إن أي غلطة ممكن يدخلهم السجن بقية حياتهم اللي هي أصلا قصيرة. مع ذلك دخلوا وحفروا وفتحوا 73 صندوق وخرجوا بالملايين. والمفارقة الأكبر إن العملية نفسها ما كانتش مثالية، كان فيها أخطاء، كان فيها إنذار، كان فيها كاميرات، وكان فيها أشخاص انسحبوا، وكان فيها خطر إن الشرطة توصل. لكن على الرغم ده كله نجحوا في الخروج. العملية دي اتحولت لأسطورة. بعد القضية قصة تحولت لمادة أفلام ومسلسلات ووثائقية، لأنها ببساطة فيها كل العناصر اللي تخلي أي حد يسمعها يسأل إزاي ده حصل. إزاي مجموعة رجال كبار في السن يدوب ما يقدروا يتحركوا تقدر تعمل عملية بالحجم ده؟ إزاي نظام الإنذار ما وقفهمش؟ ازاي الشرطة ما وصلتش في الوقت المناسب؟ ازاي قدروا يختفوا بالملايين؟ ازاي لحد النهاردة من الغنيمة مش معروف راح فين؟ لكن لازم نفكر في حاجة مهمة، ان القصة مش مجرد مغامرة لطيفة عن ناس كبار في السن سرقوا بنك. الحقيقة ان في ناس حقيقية اتضررت، ناس فقدت ممتلكاتها ومجوهراتها، حاجات ممكن يكون لها قيمة عاطفية كتير من قيمتها المادية. وده واحد من الأسباب اللي خلت القضية تبقى أكبر من مجرد سرقة غريبة. في النهاية لو رجعنا لأول ليلة نلاقي مجموعة رجالة كبار في السن نازلين تحت الأرض، تريل شغال، الخرسانة بتتكسر، الوقت بيعدي، والشرطة كان عندها انذار لكن محدش وصل. بعد ليلتين فتحوا 73 خزنة وسرقوا حوالي 14 مليون جنيه استرليني، خرجوا بها من المبنى. العصابة هربت، وبعدها بدأت المطاردة واحد ورا التاني. الأسماء ظهرت، الأحكام صدرت. بازل الراجل الغامض اللي اختفى لسنين اتكشف أخيرا. لكن حتى بعد كل ده فضل سؤال واحد عايش: فين باقي الملايين؟ يمكن اتباع جزء منيها، يمكن اتخبت في مكان ما، يمكن اتدفنت، يمكن ان بعض اسرار اكبر سرقه في التاريخ اتدفنت مع اصحابها. لان احيانا اصعب جزء في حل السرقه مش انك تعرف مين اللي سرق، لا، لكن انك تعرف فين اللي اتسرق، فين الفلوس، فين المجوهرات. دي كانت حكايه واحده من اغرب عمليات السرقه اللي حصلت في بريطانيا. عمليه بدات بمجموعه رجال كبار السن وانتهت بسجنهم، لكنها لحد النهارده لسه سايبه وراها ملايين الجنيهات واسرار محدش قدر يوصل ليها بالكامل.